ها كرار، انت شو تسوي؟ والله هاي نقطة محترقة، بدلتها وجبت جديدة وشديتها. عرفت تشتغل القديمة وشدت الجديدة؟ لا شو راد يا معود، بسرعة فتحتها وشديتها. والله عاشت ايدك. اقول لك كرار، عيني انت تعرف بسوالف الكهرباء وتوك شديت النقطة، ليش ما نشتغل كهربائيين؟ ها؟ تدري هاي المهنة انا مفكر بيها من زمان؟ ايه نسويها واخلي العالم كتر عليك، يعني انا اجيب لك الزبائن. بس شلون؟ انا ارتب لك poster وانشره على الفيس واخلي ارقامنا انا وياك والعالم تتصل علينا، ونكتب مروان وكرار لتاسيس البيوت. حلو. وربط الوايرات مال السحب. حلو. يعني ثبيت واروح اجيب وايرات وهاي، ويجيب وايرات سوالف مال كهرباء وتيب ودرج. ودرج، اهم شيء الدرج هذا هو ثبت. يعني اروح انشر؟ بلش خلينا نتوكل مشروعنا. هاي لا تجهز نفسك، يجوز يجينا رزق بيت بيتين. والله عاشت ايدك. هاي يلا روح بلش انشر واكتب مروان وكرار تاسيس البيوت وكل شيء جاهزين. اخلي رقمك عادي غير؟ اي رقمي ورقمك، رقمك همين. هاي يلا توكل. يلا. والله خوش فكرة، تدري؟ الله، او اصير صاحب مهنة واصير كهربائي، ايش الراد اللي هي؟ هو الوايرات الاحمر على احمر والاسود على اسود، ويوم ويا تطلع طق لك 50 100,000. والله خوش فكرة، خلي اجهز العدة مالتي ونتوكل بمشروعنا. يا الله هسه شكتب اكتب كرار ومروان لتاسيس الكهرباء والبوردات، ومستعدون وبأنسب الأسعار للتواصل على هذا الرقم 0770. ألو، وعليكم السلام حبيبي. ايه حبيبي، وياك مروان وكرار الكهربائيين. ايه حبيبي، وين عنوانك؟ ها تريدنا اليوم؟ دقيقة بس خلي اشوف لك، لان عندنا حجوزات هواي. ها حبيبي، انت شنو عندك؟ باسبورت؟ ها يلا راح نطلع لك، يلا من نوصل اخابرك. يلا ماشي حبيبي ماشي. يلا امشي خل نروح له. يلا نروح مشي بالدراجة. لا ناخذ غراضنا والدراجة شلون؟ يلا يلا طلع غراض. يلا طلع دراجة. بسرعة لا يغير رايه. لا تعال امشي. يلا مروان يلا، تاخرنا على الولد. يلا. هلا اوقف نصعد الغراض، اوقف. يلا طينا. خذينا خلينا هنا قدام. هاك هذا ال wire خاف نحتاج. باوع هناك لا تقول لي مروان. ها قل لي الكهربائي مروان. وانت صيح لي استاذي خوش؟ اي انا اصيح لك استاذ، بس تقول لي كهربائي مروان. يلا ها شلون هو الكهربائي يلزم هيجي؟ اي هيجي. يحتاج لنا درج من هذا تصعد بيه على الاخير، هذا ينفتح مرتين. اي. يلا روح يلا بالمستقبل نجيب. نصعد على التيل غير بيه؟ اي. عشان نروح؟ روح. يلا. اقول لك مروان هو قال بهذا الفرع، بس وين بالضبط ما ادري، بالله خابره. اي اسرع خابره. قل له احنا وصلنا. يمكن هذا البيت، هذا الجديد. الو. حبيبي احنا وصلنا. اي حبيبي عاد تطلع لنا؟ احنا بالباب. اي حبيبي اطلع لنا احنا بالفرع. اي يلا. ها ايش قال لك؟ لك راح يطلع. اقول لك يمكن هذا. اي يمكن هو. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا حبيبي، انتم كهربائيين صحيح؟ ايه احنا الكهربائيين. تفضلوا اهلا وسهلا بكم. يا الله نزلوا لك بسرعة. تفضل حبيبي تفضل. يا الله. تفضل حبيبي تفضل. مروان حبيبي نزل المعدات كلها. تفضل. عبت نص بالبيت. يا الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، اهلا وسهلا. حبيبي هذا ال board هو كامل بس بيه نقص ايش كم wire، وايدك شد لي اياهن. اي معود على بختك، صدق كذي بس ايش كم wire بيه نقص؟ عمي تقول 15 جوزه 20 جوزه، هاي سهلة. فدوى قلبك ممنون ومبين عليك كهرباء مضبوط. الله يسلمك اشكرك. تدري على مودك عفت 3 عماير بالحارثيه عندي تاسيس بيهن كهرباء كاملة من فوق لي جوه، وجيت على مود ال board مالتك. فدوى قلبك، ممنون ممنون، انا اشكرك حبيبي. بس حبيبي قبل ما نبلش ايش قد تاخذ على ال board؟ ايش قد ناخذ؟ ايش قد ناخذ؟ ناخذ 80، كل واحد 40، يعني بالنص. ماشي. قلت له. حبيبي احنا بالعادة على ال board وعلى مود جيتنا وهاي وعفنا شغل فناخذ 100، بس لان انت بنائك جديد وصابغ البيت جديد وكهرباء جديدة فراح نسويها 80. رحم الله والديك وانا اشكرك. يلا بلشوا بلشوا حبيبي. يلا يا الله. مروان انطيني درنفيس فحص. هو وين درنفيس فحص؟ ماكو. كرار هو وين درنفيس فحص؟ شو ماكو؟ ما عفوا. لك مو لهالدرجة، هذا الدرنفيس اللي يحطونه على ال wire بكهرباء ويشتغل بيه globe، هو هذا. البي globe، البي globe. اي البي globe هو، جيب لي بسرعة. يلا هسه جيب هسه جيب. يلا. هذا؟ اي هذا، عاش سيدك. هذول وايرات هواي، شلون اشوفه؟ بس هي شو راد له؟ هو الاحمر على احمر والاسود على اسود. بس شلون؟ لازم كل واحد بمكانه. خلنا اشد شكو فراغ، اشد بيه wire وهي تصفى. مروان انطيني ال tape. ايه هاك هذا ال tape، اداني الاستاذي. عاشت ايدك حبيبي. مروان انطيني. شنطيك؟ بقى بس الدرين والبراغي. اي انطيني الدرين وبرغي، خلي اشد هاي بيها نقص شنو. كرار الويرات شلون شديتن؟ وهل شديتن صح لو غلط؟ يا معود ايش راد؟ لان هو الاحمر على احمر والاسود على اسود، واكو مكانات فارغات واكو وايرات ما اعرفهن. جبت الوايرات اللي ما اعرفن شديتن بالمكانات اللي ما اعرفن. يلا شد يلا شد. او هاي كملنا كل شيء الحمد لله وبالعافيه. عاشت ايدك حبيبي. بس حبيبي شغلنا الكهرباء نشوف البيت اشتغل لا. صدق كذي مع الاسف تفحص ورانا، بس يلا حقك حقك. مروان اصعد شغل الكهرباء. ها؟ روح شغل ما عليك شغل. اي اصعد شغل ال board. ضبطت لك اياهن، ما خليت لك wire زايد. عاشت ايدك حبيبي. اي حبيب قلبي، تدلل انت تدلل. هسه شلون اشغله؟ هو يا اول board. اكيد هاي الجوزه الكبيرة ادوسها وهي تشتغل. يلا خل ادوسها وهي تصفى. ولك شنو هاي صارت؟ وي ولك شنو هاي؟ شكو صار؟ ولك طقت الكهرباء ويمكن احترق البيت كله. بوي اطفر. يلا روح تعال. شغل ولك شغل ولك شغل. ولك ال switch ماكو. وين راح؟ يمكن وقع بالانفجار. عوفه تعال. ولك الدراجة تعال عوفه تعال ولك عوفه. هسه شو نسوي؟ عندي فكرة. شنو؟ خلينا نروح نتختل ونبوق الدراجة ونجيبها، حتى لو ما بيها switch احنا نروح نسوي لها switch جديد بعدين. لا خاف نروح ويلزمنا الولد، وإنه بخاف يطلع عندهم واحد منتول ونبتلي. لا ما عليك ما عليك، الدراجة برا وهسه ما يدري بيها، مشينا بسرعة، خل نروح نجيبها ونجي. والله امشي امشي، تعال تعال. يلا مشينا يلا. اقول لك مروان، يلا روح جيبها ما طول ماك احد. ليش ما تروح انت؟ لا انا ابقى هنا اباوع لك خاف واحد يجي. اي انا هم ابقى هنا اباوع لك خاف واحد يجي. روح جيبها، يلا روح جيبها. اقول لك ترى هي دراجتك خوش، يلا روح جيبها وتعال. يلا لا عاد نروح اثنيناتنا، ما اروح وحدي. يلا امشي اثنيناتنا. يلا روح قدام، يلا يلا. ادفع مروان، ادفع بسرعة، ادفع. اقف اقف اقف، اللي زين بيتكم ولكم مسوين نفسكم كهربائيين يا طايحين الحظ. خلاص على كيفك، شنو السالفة؟ لا تغلط، واذا على ال board احترق نجيب لك board جديد. ولك هو بس ال board احترق، غير هجمتوا بيتي، الثلاجة احترقت، والبراد احترق، والبلازما احترقت، واليوم اريد فلوسي من يومكم. خلاص شنو السالفة؟ منين نجيب لك فلوس كل هالغراض؟ حبيبي انتم حركتوهن ومشكلتكم. يلا يلا، اذا هاي العصر نمر عليك. ادفع مروان، ادفع. ولا اقف ولك. ها خالي، الدراجة تبقى يمي وتروحون تجيبون الفلوس وتجون، وحدكم للعصر اذا ما جيتوا وجبت الفلوس اخذ دراجتكم وبيحه. يلا روحوا جيبوا فلوسكم وتعالوا. يلا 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 بسرعة. يلا ولك امشي، عوف الدراجة امشي بسرعة. هسه شو اسوي؟ راحت دراجتي. ما تحكيش بيك راحت الدراجة. عسى الله كريم منا للعصر. تعال تعال. لا ندبرني العصر. كرار تعال تعال حتى لو نسوي قصة كرار.